Hey guys, welcome back to my YouTube channel. In this video, we are going to help you to express that you are not enthusiastic about something. تعبر إن أنا مش متحمس لحاجة. So if you're interested, just keep watching this video. أول طريقة هي not enthusiastic. Not enthusiastic أو enthusiastic. فمثلا ممكن نقول I'm not enthusiastic about the job. I'm not enthusiastic about the job. يعني أنا مش متحمس للشغلانة دي، مش عايزة أشتغل. Not keen برضو معناه مش متحمس لفكرة. هو أي حاجة هنقولها في الفيديو ده معناه إن أنا مش متحمس لحاجة. يعني مثلا I'm not very keen on fish. I'm not very keen on fish. يعني أنا مش بحب السمك قوي أو مش بميل ليه. أو مثلا I made him an offer but he wasn't really keen. I made him an offer but he wasn't really keen. يعني أنا عرضت عليه عرض ولكن هو ما كانش متحمس أوي للعرض ده. أنا مثلا لو هستخدم not keen أو keen حتى، يعني إذا كانت معناها متحمس أو غير متحمس. غير متحمس not keen، متحمس اللي هي عكسها يعني keen. فأنا لو هستخدمهم وهذكر بعديها الحاجة اللي أنا متحمس ليها أو الحاجة اللي أنا مش متحمس، بحط on وبعديها الحاجة، بحط preposition on، بعد كده بحط الحاجة اللي أنا متحمس ليها. عشان كده هو قال I'm not very keen on fish. I'm not very keen on fish. half-hearted معناها لو جينا كده نترجمها حرف هتلاقي معناها نص قلب. المعنى بقى اللي انا عايزه اقوله من الكلمه دي هو ان انا عملت حاجه لكن ما كانتش بضمير، او ما عملتهاش من كل قلبي كده، عملت حاجه كروتها ما كنتش متحمس ليها فقلبتها كده. يعني مثلا there have been half-hearted attempts at improvements. There have been half-hearted attempts at improvements. attempt دي معناها محاولة. معنى الجملة ان كان في محاولات للتصليح ولكن هي ما كانتش بضمير، كانوا باينين ان هما بيحاولوا يغيروا او يطوروا، ولكن المحاولات دي ما كانتش بتتم من كل قلبهم او ما بذلوش فيها مجهود كبير. Your heart isn't in it. Your heart isn't in it يعني معناها ان انت قلبك مش في اللي انت بتعمله. المعنى بتاعها ان انت بتعمل حاجة ولكن انت مش مهتم بيها، يعني من جواك you don't really care about it، يعني انت مش مهتم بيها قوي. فبنستخدم الاكسبريشن ده معناها بتعبر ان انت بتعمل حاجة ولكن مش من جواك متحمس ليها، قلبك مش على اللي انت بتعمله ده. يعني مثلا she kept working on the project but her heart wasn't in it. She kept working on the project but her heart wasn't in it. يعني هي كانت مستمرة بتشتغل على البروجكت ده اللي هو المشروع ولكن قلبها ما كانش فيه، بمعنى ان هي ما كانتش متحمسة للبروجكت ده او هي ما كانتش care about the project، عايزة تخلصه كده وتنجز، هي مش متحمسة للبروجكت. اخر واحدة وهي lookworm معناها فتور. واضح قوي من معناها ان انا في فتور وانا بعمل حاجة يبقى انا مش متحمس ليها. يعني مثلا most of them seemed lukewarm about the project. Most of them seemed lukewarm about the project يعني معظمهم كده كان باين عليهم الفتور من ناحية المشروع ده وما كانوش متحمسين للمشروع ده. ده كده الفيديو بسيط جدا جدا حقيقي. الفكرة في البلاي ليست بتاعت how to express ان احنا فعلا محتاجينها. فكرة ان انا اعبر عن انا زعلان، ان انا مبسوط، ان انا متحمس، ان انا not interested مش متحمس لحاجة. احنا ما بنتكلمش غير بكده، دي الطريقه اللي احنا بنتكلم بيها. احنا علشان نتكلم او بنستخدم اللغه علشان نعبر عن حاجه، عن شعور، ده اغلب كلامنا. فالبلاي ليست دي مهمه جدا بجد، ان انت بتعلمك ازاي تعبر عن اي فيلينج ممكن تبقى عايز تتكلم عنه. فميك شور انك تتفرج على كل الفيديوز بتاعت هاو تو اكسبريس، ان هي مهمه جدا وهتساعدك جدا وهتحس بفرق لو عرفت تعبر عن كل الحاجات دي. هتبقى محتاج ايه تاني يعني؟ فالموضوع مهم جدا. So if you like this video just hit the thumb up, subscribe to my YouTube channel وفعلوا الجرس to get everything new I post. Bye and ciao.